انا خرجت قول 2021. اسمح لي دقيقه خاوتي، partagez باش تستفادوا انتم، هاي تجربه بصح شخصية. انا شغل ما نهضرش. باش نجي نفهمك، شغل انا كنت خارج من البلاد ثلاث خطرات حارق، شغل انا التالي باش كانت الحرقة شغل ايه، اسمح لي دقيقة عبدو، حكيتي لي كده على النص باش تحكي عليه باش الناس تدير. خاوتي partagez وسمع. تفضل خويا عبدو، لك الكلمه هي. شغل انا شوف شغل 2018 خرج بال 40 من تلمسان، ما جيت غزوات هوناي، ما بين غزوات هوناي كاينه بلاصة شاطئها هوناي، خرج من تما قبضونا صح، خرجنا موتور 40 12 واحد قبضونا، شغل ما تقدمناش. عاد الزوجة من عين طايو من Alger خرجنا ب 150 و semi-rigique جديد، كنا ماشي 12 لواحد. شغل شوالا شغل كي جينا شغل خرجنا صاي خرجنا، كانوا باقي لنا حال 15 حال 20 كيلو على double zéro. شغل كان هذيك la frontière بين اسبانيا و l'Algérie، كاين على la frontière. شغل واحد كان معنا شعل تليفون. ها. شغل كي شعل التليفون طلع لهم ليهم ولا مانيش عارف، لحقونا. المهم واحد ال matériel عندهم في الجزائر، قبضونا قتلونا بالضرب. هذاك شغل مول لقيت قالنا لكم ما تجبدونيش باش نرد لكم دراهمكم. تاع شغل صبرنا للعذاب، صبرنا للضرب وكاع. المهم واحد 4 ايام وحنا ناكلوا الضرب. إيه؟ شغل دروك شغل تاكل الضرب تخمم 85 مليون غيتروح لك، راك فاهم، سما الصبر والسلام ولا علينا. 85 مليون. واه، 85 مليون. كنت خارج من تماك، شغل انا ما كنتش مخلص، تسمى انا تا كي نوصل كنت نخلص هكا متفاهم معاك. شغل هذاك شغل صاحب خويا راه في فرنسا. الثالثة منا من وهران، انا شغل وهران شغل من تماك كرهت الحرقة، حس الحرقة تاع البوطي كرهتها. إيه؟ منا من وهران تفاهمنا مع حل واحد سيد شغل عارف هكا، شغل كما عارف فاهم. روح. عارف واحد 3 شهور ولا 4 شهور وحنا شغل معاه، كل خطره يقولنا نقول نخرج، كل خطره يقول نخرج. جات في décembre، la fin تاع ديسمبر طاحت calme تاع سيمانو، عيط لي قال لي هالسيمانه نخرجوا. انا شغل جات انا ومعاك، شغل انا قدام معايا ولد اختي، عندي ولد اختي ما في فرنسا، شغل بغيت نطلع معاه راك فاهم. شغل انا مخلص 100 وولد اختي مخلص 80. 180 مليون. 180 مليون، اقسم بالله حبيبي تامني. ومعايا داي معايا الشيبانيه، كان واحد l'hôtel شغل تفوت زواره اسمها ايدير اسمها، المهم جاي صفر. إيه؟ المهم تما الشيبانيه كنت قاعد، انا كنت غادي كي نركب نعيط الشيبانيه تمد لك دراهم، قال لي صافي. المهم بداونا عند ال rond-point تاع العيون تاع الدوفان، بالك كنت تعرفها. بس دقيقة راح باش نحط هذه الحكاية، روح. بعدني اياك شغل داونا من تما، ركبنا في 208 بيض، انا عاد اقرا 2014. المهم ركبنا، كاينه واحد البلاصة تاع حماية، la cité تاع حماية مدنية في وهران، شغل كان من موراها خلا. انا شغل قال لي هود راسك باش ما يشوفوك، انا على نيتي قعدت مهود راسي هكا راك فاهم. المهم قعدت مهود واحد ربع ساعة، ومن دخلنا واحد الخشش كيما هاك، شغل كي حبست دعوة خالية، شغل كي حبست شغل الأربعة بيبان حلو اللي فانا مع بربعة بيبان حلو، شغل كي حلو طاحوا عليا بوندا بالسيوفو. إيه؟ تأمني باللي ومعايا ولد اختي، شغل ولد اختي انخلع، ولد اختي تأمني بلي داير 13 عملية، شغل كان صغير souffre هنا la souffrance ما طلعت ليه، فرج عليها ربي وبغات تطلع ولدها مسكين. تأمني بلي قاعد يبكي، شغل شتو واحد الدم يخطف له من وجهه كيما هاك. هي طاحوا عليا قالوا لي شوف غادي تعيط لامك تقول لها تعطينا الدراهم يا غادي نذبحوك بيك بولد اختك. قلت لها علاش خويا؟ قلت لها حابة نسقسيك، قلت لها حسبنا هاد الدراهم انا جبتها في طنبوله، قلت لها حتى انا ريسكيت عليهم وتا انا خدمت عليهم وتا انا تعبت عليهم وبزاف صوالح، والو مع مقفلين دايرين شغل بيضة واحد وكل الحال. بدي غير اسكت. المهم انا قاعد متعاند معاه، شغل جبد واحد بوشيه طويلة هذا، شغل كي جبد بوشيه عطاني، شغل ضربني بنغزه، شغل ماشي بنغزه، شغل هكا شغل واحد 4 سنتيمتر هكا. المهم عطاني نغزه، شغل الدم قاعد يسير، صافي شغل كاع عرفت من تما عرفت بلي غادي يغزل، تما بان راك فاهم. شغل انا قاعد متعاند معاك اخويا الدراهم ما نعطيهم لك، شغل عليك بغا ديرها، قاعد متعاند معاهم. اقسم بالله يا خويا اياس لا شغل جبد ولد اختي، شفت واحد يقبل ولد، شغل تشوف ولد اختي غادي يقبلوه. حيعطوه الحس حيذبحوه. اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله اللي هو ربي لا غير ربي. شغل صاي قلت له حبس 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 حبس، قلت له حنا هذيك الدراهم، قلت له صاي ونعطيك الدراهم. عيط لمو، شو انا كنت قادر نقول لها ما تعطيش دراهم ونجي، شغل انا خفت على ولدي اختي، قلت لي الدراهم يروحوا ويولوا ومولاها الله. عيط للشيبانيه، وشغل كان شغل هو كان داير هكا فيديو تاع موتير، شو دايرة فيها هكا باش ما زعما تسمع بلي رانا صاير ركبنا في البوطي، راك فاهم. داروك تسمى، اسمح لي، تسمى باللي راك قلعت في البوط. لا، زعما بلي راني ركبت في البوطي صاي. ايه، داروا صوت تاع موتير وكلش. ايوا، صوت تاع موتير وكلش. المهم عيط لي، عيط الشيبانيه، عيطت صاي، شغل الشيبانيه صاي اكدت بلي ركبنا، داو الدراهم، شغل مشاو داو الدراهم. عاود شغل عاود عيط للسيد، شغل كانوا هما ربعة وما كانوا معاها زوج في l'hôtel، صاي شغل كي رفدوا الدراهم، شغل غير دعوة الخير، اقسم بالله لا شغل عاني، شغل جبت هذيك البوشيه وغير ربي تفحدنا انا ولد اختي. شغل رفدت ولد اختي وقلعت، قعدت نجري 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 نجري. شغل كان واحد تما واحد l'autoroute، لا مانيش عارف، خرجت l'autoroute، شفت دمي طايش، دمي طايش. وماما والشيبانيه عطتهم الدراهم؟ اه، عطاتهم الدراهم صاي. هو شغل كيعاني باش نفحت، هو شغل داير لي بلي فحت، راك فاهمني، وهو ما قصايش، شغل كي دا دراهم صاي. ما مشينا مني بلي مشينا طلعنا لوهرنا باش نشكيو، شفت واحد الاستقبال تا واحد شغل ارهابي، شغل ارهابي راه جاي يشكي. انا ما عندي ما نديرو لكم، نروحو نشكو في تلمسان. mais فوتناها وفاتت ومشاو الدراهم و سلامة الراس خويا. ولا الحمد لله، ولا لا شغل ساعة غير، اقسم بالله لا كنت تشوف امك، شغل كنت تشوف الشيبانيه تاعي كيش كانت، شفت انا ماشي. الله اللي يحط فيه موقف، الله اللي يحط فيه بنادم موقف هذا. اقسم بالله، اقسم بالله من كنت جبرت الارض نتحاتحو. شفت هو شغل واحد ماشي عند امه وحشمان ما قات، شغل امه كي شافتني، مع امه فيها السكر مسكينه، كي شافتني طاحت، كنت عارفه بلي avenir تاعي، شغل هذيك كان عندي 100 مليون هي avenir تاعي. كنت انا شغل كنت قاعد، كنت عندي l'auto، شغل بعتها وقعدت نبيع ونشري، راك فاهم، وطلعت حبه حبه تما. اقسم بالله لا حلاليه، اقسم بالله 600 مليون، اقسم بالله لا حلاليه. شغل عييت باش جبت هذيك 100 مليون، ماشي لا عييت عييت ولا علينا. المهم كشفتني امها طاحت مسكينه، هي عييت تما، قلت لها صاي ما شغل طردقوني ما فيها والو. قلت لها امي راسي يا اما حتى شغل بدات قالت لي معليش، شغل هي بدات. قرب شويه، قوي شي صوتك عبد. قلت لك شغل هي بدات تقول لي صاي معليش اولي ومولاها الله وفيها خير. وهذه مشينا شكينا، صحة ما دارونا والو la police، معاك شغل كي تشكي على حرقه سما صاير، فاهم، الدراهم راهو. يا عاود جيت من موراها واحد شغل ديسمبر، عاود من ديسمبر زدت عام من موراها، تسمى دينا 2021 في ديسمبر، درت billet، طلعنا انا واحد صاحبي من تلمسان. شفت علاش كنت باغي نطلع هذاك امين، كنت باغي هو نعايره les Algériens تاعنا، اقسم بالله لا vrai رجال، وين ما تروح يرفدوك. الراس المراد، اشكون راس المراد تاع الجزائر؟ وهرنا خويا، شنو وهرنا ما يتعاشروش، اقسم برب العالي العظيم ما يتعاشروا. يقول لي علاش هو موزو، وين ما تمشي يرفدوك، اقسم بالله. بلاصة كيف بصح عبد، اسمح لي دقيقة عبد، باش دقيقة نقول لك، انا صاحبي عاشرت وهراني نعم الناس، هو على واحد وهراني من تحت، شو اسمح لي، هو وهراني اذا من تحت. افضل صلاة على سيدنا صلى الله عليه وسلم، افضل صلاة. اقسم بالله عليه هو ربي، اقسم بالله منهم من هذيك وهرنا خويا، نكذب عليك؟ انت بالتجربة تاعك الشخصية حكمت عليهم كاع انت هكذا؟ هذه مانيش عارف. parce que علاه غادي نفهم خويا عبدو، خويا رامو هذا من تحت وهو واري، ورامو هذا كنت نرقد وياه، ماشي في وجهه ولا في، كنت نرقد، انا كنت ساكن في بوسفر، يعني سكنت حتى في بوسفر، راك فاهم. خويا انا ضيعوني، تامني، اقسم بالله لا ضيعوني. التعب تاع 3 سنين، 3 سنين يروح لك في دقيقه، راك فاهم. حسب انت ايش تقصد؟ قول حسبي الله ونعم الوكيل. لا حسبي، انا شوف انا ولا لا تامني لا هانيه بخير و سماني شايف وعايب. نقطعك عبدو، نقطعك. واه خويا. عندي صاحبي راه في 10 سنين صحبة تلمساني، خالته تسكن في وهران. هذا تلمساني صاحبي جا لوهران عند خالته غير vacances، شاف ناس وهرنا خارجين في بوطي، خرج معاهم وعاشرنا حنا وهرنا في الغربة، jamais قال لي وهرنا ماشي ملاح. انا خويا مع ما تتعامل وصاي هذه. مع فئة عبدو. لا يا بالك، انا شغل اسمح لي خويا، شغل سماك شغل اقسم بالله لا شغل ضروني بزاف، اقسم بالله. معليش عبدو يا حسن. عبدو. الله يحسن عونك صاحبي، كما يقول لك الله يعوضك، خاص عرف علاش. كما يقول لك حاجة اللي الحمد لله. تغيدك، حاجة اللي تغيدك، والله ما يغيدوني الدراهم قد الجزيرة تاع عمو، اقسم بالله. وقد اللقطة اللي الله شفتها يعطيك عند تاع الصحة السيد صاحبي، مقبلين والله ما وقدام. معنا شو صاحبي أختي؟ عطفنا معاك دروك. اقسم بالله لا سول قلت لك ما معنا صاحبي دروك، والله لا شفيتنا، راك فاهمني. ما وتامني معنا صاحبي من وهران. كمل كمل احكي تأمل كمل. لأمك صاحبي، حاجة الله اللي يحسن غادتني، عونك. حاجة اللي غادتني شغل هذيك الليلة، اقسم بالله ما طلعت تلمسان، قعدت تما في العيون. شتلي نقولها زعما هكا وريهم لي ولا هادوك شغل اللي داوني ولا ولاد العيون تما يعرفوهم. شي واحد قال لي اقسم خبش تما كراسو، جا عند مشى عند واحد وريته شغل عطيته هكا السلك تاعها، قال لي عطيني دراهم نوريهولك. ربك انا مدرات تقول لي عطيني دراهم. الله يحسن عونك صاحبي. سن دقيقة برك. ايوا درت انا شغل تانا درت كفالة على شيباني مع انت عبدو الشيباني. حاجة عبالي فشلاتك يحطوك تفلح يعطوا الحس قدام. اقسم بالله امن لله. وشوف زعما كون زعما هكا capable تعاندت معاهم، قلت لهم ما نعطيكش، زعما ما نعطيكش دراهم، اقسم بالله غير يفوتوا عليه. تما شي واحد مقفل انا شغل تاع انا جان ونعرف التقفل كيش داير ونعرف تما يفوت عليه facilement. شغل انت واحد صغير متقوده، راك فاهم ولا علينا. المهم فازت فوتناها، وانا تامني بلي قريب شهر ما خرجت من الدار، قعدت غير في شغل غير في الدار بالسوق. الحمد لله صحيح. بسما باش انا غير امني باللي غير ربي ونهبل، اقسم بالله. خاطر علاش انا شغل ملي قلع خويا، شغل انا خويا خرج في 2017، خرج من 2017 من الترك، تا هو خرج من الترك، تا هو شغل كان مغبون هنايا وربي يفرج عليه. سما من 2017 وانا هابل على هذه اوروبا، سما 6 تاع 3 سنين راحوا لي في دقيقة. الحمد لله كي ما راحتش لك الوالدة صح. لا ديك شغل هذيك شغل هذيك هي اللي دير لي courage. باين، ربي يحفظ كاع الامهات خويا. شفت خويا كي شغل كي نكره نشوف ميما صاي نبرد، اش كي نكره نشوف غير الشيبانيه قدامي، هذيك هي شغل انا شغل الشيباني خلاني صغير، تما هذيك هي شغل هذيك هي تاج راسي، راك فاهم. ربي يحفظها لك خويا. ولا يعني شغل يا درنا انا شغل تفاهمت انا وصاحبي، شغل درنا dossier تاع انا شغل ما عنديش شيبانيه تاعي شغل تخدم.